chimique provoque une flamme avec l'eau, puis une explosion. C'est le sodium solide. Chaque espèce chimique peut être dangereuse si ses doses dépassent ses limites. Donc, pourquoi mesurer? Et comment mesurer? C'est cela qu'on va étudier dans ce cours. بسم الله. نبدأ أول درس في الكيمياء من مقرري الرقمي الداعم على منصة الدراسة. معكم الأستاذة حبيبة بن عجيبة، ثانوي تأهيلي. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو نشوفوا فيه أول درس في الكيمياء l'importance de la mesure en chimie. Les objectifs de cette leçon: pourquoi mesurer et comment mesurer. Donc on va répondre maintenant à la première question: pourquoi mesurer? Mesurer pour informer. Le fabricant indique sur l'emballage la composition des produits alimentaires, c'est-à-dire la nature et la masse des espèces chimiques qu'il contient. مثال: ها واحد لاصقة ديال الماء معدني فيها لا كومبوزيسيون هي هاد الأرقام اللي كتشوفوها هنايا اللي كتعني لا كونسونطراسيون ماسيك اللي تكسبريمي en ميليغرام باغ لتر. بالنسبة لشخص كبير خصو يرد البال الصوديوم والبوتاسيوم. الصوديوم خصو يكون ناقص شوية ما يكونش طالع لأنه هو اللي كيطلع الطونسيون، والبوتاسيوم هو اللي كيحاول يريقل لنا هذا الصوديوم، يعني ما يكونش الطونسيون طالعة. كذلك هاد المياه هادي كتعطي لنا هنا حتى فكرة على الملوثات بحال لي زيون نيتراس والفات. On peut calculer la concentration massique à partir de la relation Cm égale à M sur V. M, c'est la masse de soluté exprimée en grammes. V, c'est le volume de la solution exprimée en litres. Et Cm, c'est la concentration massique exprimée en grammes par litre. يلا شربوا شي كويس ديال اتاي وانا حضرتكم جوج هنايا. مرحبا. ها هما ديك البريدات ديال لاتاي. دابا اختاروا اللي يعجبكم دابا على حسب نتوما شنو بغيتو. هادو ما عندهمش نفس التركيز. بغينا نعرفوا شكون هي لا كونسنطراسيون ديال السكر هنا ولا كونسنطراسيون السكر هنايا. Je vais lire l'énoncé de l'exercice. Pour préparer du thé, on dissout 4 grammes de sucre dans un premier bloc de volume V1 égale à 0,2 litres et 8 grammes de même sucre dans le deuxième bloc de volume V2 0,5 litres. Quel est le thé le plus sucré؟ يعني هاد مثلا دابا السكر الا بقينا كنعسلو كيولي بحال العسل مثقل. يعني السكر الواحد اللي كيتعاطى السكر بزاف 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 شنو كيوقع له؟ كيرجع الدم ديالو حتى هو بحال العسل، يمشي بحال العسل يعني بالدرع في العروق كيمشي. المهم دابا غتحسبوا ليا لا كونسونطراسيون ديالهم بجوج. يلاه كملتوا الكويز ديالكم عرفتوا شكون هو اللي حلو. يلا نشوفوا دابا الأجوبة. غنحسبوا لا كونسونطراسيون باش نعرفوا شكون اللي زايد على ياخذ من الحلاوة. إذا نحسبوا الكونسونطراسيون ماسيك ديال دو سوليسيون en utilisant la relation SCM est égal à M à la V في جوج الحالات. يعني في الأول calculer CM1 et CM2. CM1 est égal à M1 sur V1. En calculant, on trouve 20 grammes par litre. Et CM2 est égal à M2 sur V2. On trouve 16 grammes par litre. Donc, quelle est la solution la plus sucrée? هذه la masse volumique ياك تساوي M على V. l'expression كتبان بحال هي وهي أخرى بحال ولكن ماشي نفس المدلول ماشي نفس المعنى. هاد M هادي هي لا ماس دواحد لا سبستانس. هاد في هو الفوليوم ديالها هي ديك لا سبستانس لا ماس ديالها على الفوليوم ديالها. إذا نحاولوا نعملوا هذيك اللعيبه ديال المثلث هذا نحتاجو فيها يدنا. إذا هنا إلا بغينا لا ماس غنغطيو يدنا على لا ماس نعتبرو ام هي غو فوا في، يعني هي هادي غو في صافي. وإلا بغينا في غنغطيو على في عاوتاني نغطيو على في نجبرو ام على غو. مرحبا بكم معايا في كويز ديال اتاي. بسم الله. هاد الكويز ديال اتاي ولا بغينا نشوفو الحلاوه ديالو شحال شنو خصنا نحسبو؟ كونسونطراسيون ماسيك ولا ماس فوليميك؟ نشوفوا الآن la deuxième cause pourquoi on mesure هي on mesure pour contrôler et surveiller l'analyse de sang.
contrôler l'état de santé. Les analyses du sang, elles permettent de mesurer le taux de cholestérol, glycémie, etc. المثال اللي عطيتكم هنا هو المثال واش كاينه غليسيمي واش كاينه الكوليسترول. الكوليسترول 2.7 زايدة عنده هنايا، عندنا لا نورم ماكسيموم خصها تكون 2.2. إذا هذا عنده مشكل في الكوليسترول. إكزومبل آخر هو لا سيرفيونس دو لا كاليتي دو لاي، مثلا إيتا دو فريشور pH، يعني واش حماض ولا ماشي حامض. يعني إذا هبطت pH 6.5 كيولي حامض، يعني خصنا هذا محتاجش نغليوه يرجع اللبن أحسن. أو لا ريشيس نوتريسيال، لا دونسيتي غنشوفوها واش زايدين فيها الماء ولا تمام. نشوفو دابا لا دوزيام باراغراف الكبيرة هي كومون ميزوري، كيفاش غنعملو لي ميزور. كاينة لي ميزور ابروكسيماتيف اي ميزور بريسيز. يعني مثلا نعطيك أي مثال هنايا ندوزو إذا بغيتي ميزور ابروكسيماتيف دو pH كتستعمل ورق pH، كتقطع واحد الريف هنايا كتعملو في المحلول ديالك وكيعطيك واحد الكولور واحد من هاد الألوان. إذا هذا كيتسمى ميزور ابروكسيماتيف. إذا باش يكون عندي واحد الميزور اللي هو بريسيز خصني ان ماتيريال بلوز إلابوري. الحاجة اللي غتعطيني بحال مثلا هنا نعطيو ميزور مزيان بيان بريسيز ديال على دو pH متر. إذا غنشوفو الآن ميزور الأنواع ديال الميزور. كاينة الميزور كونتيني و ميزور باغ بريليفمون. كونتيني بحال هذا المثال هذا تيليمتري هذا كيعبر لنا النسبة ديال الأوزون في الهواء، التلوث، يعبر لنا التلوث في الهواء. إذا هذا كونتيني كيعطيك دايما كتكون تبقى مسجلة فيه لي دوني. أو لا باغ بريليفمون بحال هاد لابيسين هذا كيجي كيهز واحد القريعة كيهز الماء من لابيسين باش يشوف واش خصو يبدلوه ولا شي حاجة. إلا جبرو ملوث يعني مخصوش يلعبو فيه الدراري. عندنا الأنواع ديال لي ميزور أخرى، ميزور ديستركتيف و نون ديستركتيف. مثلا إلا كان عندنا المادة قليلة ليشونتيون ضعيفة عندنا منها قليل غنستعملو ميزور نون ديستركتيف بحال الدم مثلا. غنستعملو التجربة ديك الدم ماشي غنردوه هنا العروق ديالنا صافي من هاد التجربة صافي مشى. لكن إلا كانت عندنا شي حاجة غنعملو لها لي زاناليز وعندنا منها بزاف نقدرو ندوزو نديرو لها الدوزاج. بحال هاد الماء مثلا هنا نديرو شي محلول هنايا ونخلطو مع محلول آخر يخضع للتفاعل صافي تفاعل مع بعضو ميكنسالي وكنرميو هاد الشي. يعني صافي هذا خربنا ديك المادة ميمكنش ترجع لها. إيوا الآن نقول لكم هذا هو لا فان دو لا ريبريزونطاسيون. ميرسي دو لافوار سويفي.